الوطنية. مدرب فريق اتحاد طنجة لكرة اليد سي عبد المجيد الزولي معنا مباشرة على الخط. مرحبا بك سي عبد المجيد. مرحبا بك الاخ صمدي، ومرحبا بالاوفياء ديال اذاعه طنجه. وشكرا لك على تلبيه الدعوه للبرنامج رغم على انك مصاب بنزله برد، وهذا مرض ديال هذه الساعه. نتمنوا لك الشفاء العاجل ان شاء الله والعوده طبعا في اقرب الاجال للنشاط ديالك المعهود. طيب نعم، طيب انا طرحت اشكال كبير. لا يهمني الان المستوى التقني للانديه الوطنيه، لا تهمني برمجه المباريات، ولكن انطلاق اللي هو متاخر جدا كما قلت في وقت كان الوقت اللي انطلقت البطوله ديال كره اليد كان خصها تكون التاريخ ديال مرحله ديال الاياب. مشاكل عديدة، توقف البطولة الوطنية. أنتم كأطر تقنية كيف يمكن أن تشتغلوا في ظل هذه الأوضاع وفي ظل هذه المعطيات؟ اولا كنشكرك الاخ صمدي على الاهتمام بكرة اليد كالعادة ديال اذاعة طنجة. اولا التاخير ديال البطولة هذا شيء عهدناه في انطلاق البطولة يعني منذ سنوات، والبطولة كتبدا متأخرة. فيما يخص الاجابه للسؤال ديالك، فالاطر التقنيه ما بقاش بامكانها انها توضع واحد البرنامج تقني وتكتيكي لتحضير الفرق ديالها، وبالتالي حنا ولينا كنتعايشوا مع هذا الوضع هذا كاطر تقنيه. هناك فرق هنا كتطغى، هنا كيجي واحد العامل اخر هو ديال الامكانيات اللي كتوفر على الفرق. كنعرفوا بان جوج الفرق ما كتوفرش على نفس الامكانيات، وبالتالي الفرق اللي عندها امكانيات كتجيب اللاعبين وكتوجد، ووقت ما بدات البطوله كتجيب الجاهز وقت ما بدات البطوله راه موجوده، والفرق اللي ما عندهاش الامكانيات راه كتساير الوضع. اما فيما يخص الانطلاق والتوقف ديال البطوله، كنظن بان الى استحضرتي معايا انه كان دار اجتماع، فكنظن في شهر نوفمبر مدينه مراكش، والجامعه خرجت بقرار بان ما غتنطلقش البطوله الا ما حلتش الوزاره المشاكل مع الجامعه. لكن سرعان ما تراجعت الجامعه عن هذا القرار، وقرروا على اساس انهم يبداو البطوله وريثما يتحلوا المشاكل مع الوزاره. ملي بدات البطوله كنظن انه كل استبشر خيرا، والانطلاقه ديال الدوره الاولى عرفت نجاح كبير من ناحيه تنظيم البطوله، الا اننا سرعان ما تفاجئنا بعد مرور دورتين انه البطوله توقفت. انا ملي طرحت السؤال كباقي المتدخلين، كنظن بانه في الدورتين هذه تعرضوا 4 أو 5 لاعبين لاعصاب لاصابات خطيره، اللي اضطروا انهم يجروا عمليات جراحيه، وتكتشف بان البنود ديال العقد اللي كيربط ما بين شركه التامين والجامعه الملكيه السقف ديالو ما كيتجاوز 4000 درهم، وبالتالي الى بغيتي دير غير راديو، غير الفحص بالاشعه، خاصك راديو ب 3000 درهم. وبالتالي كيفاش غدير العمليات؟ هنا كيتطرح السؤال ديال سلامه اللاعبين والممارسين. اذا كانت سلامه اللاعبين فوق كل اعتبار، وبالتالي انه توقفت البطوله اليوم. كتسمعوا عاوتاني بان البطوله غتستأنف الاسبوع المقبل. هنا كيتطرح سؤال اخر، واش المشكل ديال التامين تحل؟ اذا كانت توقفت على اساس التامين وغنبداو السبت المقبل الدوره الثالثه، واش المشكل تحل؟ كنظن بان كان اجتماع البارح مدينه الدار البيضاء، ما عرفتش بالضبط باش خرجوا، ولكن المشكل اللي كنطرح هو مشكل التامين. واعتقد على انه هذا ربما خطا ديال الجامعه. كيف يمكن لجامعه قائمه الذات طبعا هي تتصرف اذا كانت وضعيتها الماليه اللي هي جد عاديه في اطار علاقتها مع الوزاره التي دائما طبعا تضخ اموال لكل الجامعات الوطنيه، اذا كانت طبعا الجامعه وصلت الى هذا الحد من الاستهتار، الى هذا الحد من غياب سقف التامين، هذا مشكلة يطرح لباقي الجامعات لأنه تتابع هذه المسائل. أنا أعتقد هناك الآن خلبطة، هناك فوضى كبيرة داخل الجامعة الملكية المغربية لكرة اليد. أنا كما قلت على أنه الخاسر الأكبر هم اللاعبين، هم الأطر التقنية. هذا هو المشكلة. أنا تبقى معايا باش غير نعطي واحد الخبر ونخليك تعليق، ومن بعد ندخل معك كذلك إلى فريق اتحاد طنجة. مني المنتخب الجزائري لكرة اليد بطل إفريقيا بخسارته الثانية على التوالي بعد تعثره أمام نظيره الإيسلندي ب 24 مقابل 32 في اللقاء الذي جمع بينهما أمس الأحد ضمن منافسة المجموعة الثالثة من بطولة العالم لكرة اليد المقامة حاليا في قطر. غياب المنتخب الوطني المغربي عن المشاركة في هذا المونديال في وقت يعتبر المنتخب الوطني المغربي لكرة اليد أنه المنتخب الذي مقارنة مع المنتخبات في اختصاصات أخرى هو الذي يحطم الرقم القياسي.
المشاركه في البطولات العالميه. يغيب المنتخب الوطني المغربي في ظل هذه الاكراهات وهذه المشاكل، وكأن المشاكل الجامعه اثرت حتى على المنتخب الوطني المغربي. تفضل. الاخ صمدي، كنظن بان ماشي غير المشكل ديال التامين اللي كاين في الشباب. يمكن نشير لك بان حنا في كره اليد كنلعبوا بدون سياره اسعاف. كنعرفوا بان الاحتكاك اللي كيكون في كره اليد احتكاك قوي جدا، وبالتالي كنلعبوا بدون سياره اسعاف، كنلعبوا بابسط شروط الممارسه. وبالتالي راه المشكل ديال كره اليد راه ماشي متعلق بتاخير البطوله ولا بدايه البطوله ولا شكون اللي كيفيكوا ولا لا. راه المشكل خصنا نسلكوا اطابل وعرفوا القيمه ديال كره اليد. حتى الميزانيه اللي كتعطى كره اليد راه ميزانيه هزيله. راه 4 مليون ديال الدرهم راه ما كتسيرش فريق. راه فريق الا بغى يحقق ابسط الاشياء خصو يجيب مليون ديال الدرهم. ولا عرفنا بان الجامعه كتصرف 4 مليون ديال الدرهم للجامعه، واش غدير بها تكوين الاطور، تكوين الحكام، تكوين المدربين، تكوين اللاعبين، تكوين المنتخبات؟